وش انا الاول. اي لا بدينا مع بعض ترى بطقك. ها Rock Legion 27 hearts. حكيم، شو رايك بال expansion الجديد؟ وشو رايك بشكل عام عن Destiny 2؟ ولكن للاسف اللعبة نفسها ما كانت على المستوى اللي احنا كنا متوقعينه. المستوى كان ضعيف، التوقعات كانت عالية. طبعا اللي شفتوه قبل شوي هو بودكاست لينوفو، للي مهتمين لاخر اخبار الالعاب، رابط في ال description، وبس استمتعوا في المقطع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم يا ريان اوسمز، يا هلا وسهلا، شو الاخبار؟ هلا والله، هلا والله، والله من زمان، والله من زمان مرة. اليوم جايبين لكم map سبونج بوب، ما ادري ليش سموه سبونج بوب، وهل في سبونج؟ ما ادري، لا احد سالني وليش كاتبين في العنوان ما ادري. اليوم راح يكون في تحدي في ال map، فراح ندخل ال map وراح نشوف كم level وزي كذا، وراح نقسم ونشوف كم المبلغ اللي راح نحطه. راح يكون من طرفي، اذا فاز ريان علي في ال map راح ياخذ المبلغ. okay، فخلونا ندخل map ونشوف. قبل كل شيء يعني اللي ما اشترك يشترك يعني، ويفعل زر التنبيهات، واللي ما يحط كود shop يحطه VSL وبس. خلونا نبدا. هذا المطعم مستر سلطع. شوف المدخل حقه، damn والله رهيب، والله جامد. شو اسمه جمال ايش الاسنان والله مرة يا ساتر، والله حلو فكرته. بس اتوقع اذا بدل map يكون افضل. اخبار ريان؟ متحمس طلع بيمشي. اصبر ما في شيء من عندك؟ تعليقك ايش رايك بال skin؟ اي skin؟ skin ي هي وش صار؟ هي الو، هذا فريزر حقه. والله ما تابعته صراحة، فما اعرف. انا حتى انا والله ما اتابع. دقيقة يقول لك blank. ريان علينا ما تتابع. والله اني ما اتابع يا اخوي. ايش فيك؟ use code VSL. خلاص والله كود اقسم بالله. طيب امشي ريان هنا. This triple Krabby Patty، وش هذا؟ Mission make it and get back the secret formula. يقول زي اللي رجع ايش يسمونه؟ الوصفة السرية عشان ما عشان ما حد يزرفها مرة ثانية. صكيت في نفس الحالة. وش يسمونه؟ العود الاسنان هذا. حطيت عود اسنان. زيتون اخضر. بسم الله. Let's go. ايوه من يمين، حلو. افا افا، اوه شو وصلت الحمد لله. تعال هذه مرحلة يعني الحين خلصت انا 1-0. لا ما تعتبر اول واحدة. سبحان الله. لا ما تعتبر، ما حطينا شيء من يبدا، بدينا وبس، فهمت؟ ثم الثانية الاخيرة ما تحتاج تجيها على طول اليابسة. Okay شوف الاولى الثانية بعدين اليابسة على طول. ايوه Okay. Driving school. خلينا نسوي الحين حاجة مقص ولا اي شيء. يلا انت الاول وانا الثاني. ها انا الاول. يلا يلا let's go. صبر. 10 ولا يلا ريان وداعني الى اللقاء. Driving school. ها Driving school مدرسة وراك zone، انتبه. Okay ايش صار؟ هذه اللي يخلونك تبدا اول واحد، نكبه. خير ان شاء الله. يلا يلا معي. يلا اشوف. قاعد تشوف zone انت؟ الاولى يمين ولا يسار؟ والله ما ادري، كلها صارت غلط علينا اصلا في البداية. اصلا خليني اروح، Okay اصبر. عرفت كذا. والله ما عرفت وشلون. يقول يقولك stop اصلا. ما شفت اللوحة اليسار؟ لوحة في اللعبة؟ في اللعبة اي هنا يمين مكتوب stop. اي طيب تسوي stop الى متى؟ ما ادري. ها اي والله ضبطت. ها وشو؟ صح علي كذا؟ كمل. اي صح علي. اي في زومبي الحق كنت. هي وش ذا؟ What؟ Okay تعال ريان. والله في مدخلين بعد. يا ساتر اسمع الاصوات. يا ساتر حوادث. هي بطيحني. معليش the life of جاري. ها شلون مت؟ وشلون مت؟ هيا خذ الهي. اوه راسي حيا. والله هو ازعاج، ما ادري بيصير في المقطع كويس مو كويس. روح بسم الله. يا الله انك تعينه، يا الله تعينه. راح GG. هي اوه ينزلك على تحت بالعكس محطوطة. يعني المفروض انه ننزل تحت؟ لا تنط. ايه okay. خلها تجي الحين. طيب اي يلا روح يا رب. هذا تبطيل مبقاير. وش ذا العمق؟ Yep عديت سلو. خليك في النص. في النص ما في شيء. في النص يعني بين ال، فهمت؟ كذا okay. الهنز الديله. في النص في النص في النص. والله لا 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 لا. اصبر والله ابغى احترق بسرعة بسرعة. okay الحين نروح. يلا يلا انزل ديله. الله، هذا مو ب checkpoint؟ صار ال respawn حق السيارة يقطع من نكبه. يقول لك لا لا لا، aim for the water، نزل راسك بسرعة. ايوه بس خلاص. okay aim for the water، high dive. okay يا رب روح التبطيء يا رب. طيب يقول لك aim for the water، كيف نمشي؟ انت بلا يكون ما في شيء. شفت المويه ريان؟ هنا بالضبط، مكان قدامك على طول. اوه وش ذا سواليف؟ والله ما لا تسلني والله. شفت نزلت، والله نزلت. ها ايش قاعد تصير؟ وصلت انا بعد. what هاي وين اروح؟ شيء ما يمديني اروح من ورا. تعال قدام. طلعنا بالغش. okay هذا checkpoint ولا؟ okay الو ايش قاعد تصير؟ من فوق من فوق من فوق. ايه okay حلو. okay cannon fire. طيب وين ال cannon اصلا؟ طيب اوه لازم باركور الفوق. ينطط. هلا ابي. طحت. لا okay يلا اصبر اصبر لا تنقز لا تنقز اصبر. يلا بنقز. يلا هلا ابي. okay ما كنا ما صار شيء. اوه هذا المدافع. حلو حلو. يلا طيب كل واحد يجهز نفسه. aim aim اصبر. كيف الف؟ لا ريان قاعد تشوف. انا شوف انا نزلت اللي تحت نزلت اخر ثنتين مستحيلة. قاعد تشوف انت في فخ هنا، كل الاماكن فخاخ هنا. لا اللي تحتها هذه ما فيها فخ، اللي هنا ما ادري فيها فخ، لكن اللي تحتها ما فيها فخ. اكد لك. طيب خلينا نروح لهذه. ايش هي؟ طيب ادخل الباب. شوف بسم الله الله يستر. ما في شيء. كفو يعني هذا صح. okay صح، حرياتك صحيحه. هلا ابي. طيب يقول لك فريزر. okay ليتني ما رحت يسار، مت على طول. هلا ابي على طول zone اصلا، لازم ننتظر ال zone لما يمشي. حلو okay بس والله تصدق حلوة ضبطت. اصبر ايوه هلا ابي. okay انتظرك zone. فخمة فخمة المرحلة. تذكرني بكراش ما ادري ليه. ايوه صح عليك. هذا يقول لك plankton game. هذا البلانكتون اللي هو هذا المخلوق اللي كنا نقول وشو هذا هو. okay okay بالسباحه يعني اتوقع. طيب بس ما سوينا checkpoint. الا انا سويت. هو عند الباب بالضبط. okay طيب هذه قد لعبتها كذا. لا ما قد لعبتها كذا. اصبر شفت؟ ايوه خليك روح يمين بعدين. ايه دقيقة ثانية. ايوه شفت؟ صح عليك والله اسطورة. هو قاعد يمشي وراي حيوان. وش في تحت؟ انا قاعد انتظرك تموت. وش في؟ اوه يدعس على راسه دعس. في سهلة ذي بس انه في بعضها ترى تكون صعبة شوي من ناحية الحجر نفسه. الحجر اي والله طحت نزلت منه. بسم الله. حلو checkpoint تكفى. هلو بال checkpoint Flying Dutchman. كم مرحلة انت الحين خلصت؟ وجع الحين كم؟ والله زين حيوان. لا لا بس ترى انت الظاهر خلصت. بس انا فايز. اي فايز عليك يعني ما في فلوس ريان معليش يعني. الا اذا صار في شيء ثاني هنا. والله نسينا الفلوس. انت اللي نسيت انا ما نسيت بس اني بلعت. اي بس انك ما فزت يعني كذا ولا كذا. القمت سهلة كذا بس. هاي هو هو هو. وين نروح الحين؟ هناك يسار. ما خليتني اشوف شيء. عجبتني. هاي. طيب وين الجدار تقوله؟ دقيقة لا تجي لا تجي. شوف نطلع الطرف وبس. على هذا يعني؟ وتمشي. ايوه لا انا اقصد نطلع الطرف وانت تمشي. ايوه صح. ايوه صح عليك. دقيقة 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 هذا بيجلطنا يعني. قاعد تشوف هذا؟ في طيحة. حاول انك تنط block كامل. انا عارف ايش بسوي. ايوه ما اتوقع في شيء اصلا. والله ما ادري. okay customers وش ذي؟ انا ما معي ذا اصلا. اوه حطيت checkpoint قبل. okay حلو، checkpoint ثاني. كيف فرقه طيب؟ okay. وش هو؟ okay بارك والله الحمد لله. okay اللي بعده. ما خلص للحين level. wow انا ترى معرق شوي، ابغى اخلص قبلك عشان اخذ، عشان تاخذ نقطة. ترى كل هذا level واحد. وخر عني بانقز. يلا انقز، وخر عني. نزل. يلا ها نزلت. والله لا تلقم. الله لنا، الله لنا. هذا اول واحدة تفوز فيها صح؟ لا ثاني واحدة اتوقع. 3-2 الحين اتوقع، ماني متأكد. حط لي 3-2 على بس انزل نزل عادية اكيد. بس اليمين ترى تذبحك. لم تزبطوا معك. level ال money. اصبر اصبر اصبر، خلينا نحط خلصت قبلك. وش كيفك انت؟ يلا انا الاول. okay انت الثاني. لا مو على كيفك، انت كنت الاول قبل شوي. بس يمكن ابغى الاول مرة. على كيفك. يلا طيب وانا اروح هنا. وش ذا؟ كان في سهم هناك ولا؟ وش انا الاول. اي وش؟ لا بدينا مع بعض. ترى بطقك ها. العجلة العجلة. المشكلة قاعد فيك وطايح، الله ياخذ راسك. وخر. okay خلينا نشوف. 6 من 10 ريان. هاي يلا انا متاكد انك تخلص. ما عندي شيء. يو رجعت يا اهبل. يو 2000 years later. بسم الله. ايوه طيب okay okay okay. هد هد تكفى. هنا ما يحتاج ترقى فوق. ايوه يا وحش. الماي تموت صح؟ الماي تموت. ابى ابعد عنك. حلو okay حلو. انزل الحواف. حاول اخلص انا. بسم الله. اشوى وخر عني شوية. بسم الله. الحمد لله. اضغط هذه اول. اضغط اضغط interact interact. طيب ايه خلاص. طيب بسم الله. ما ادري انا ضغطت بعد. يلا okay يلا بسم الله. بس ايش صار؟ رجعنا فوق. ها والله نعيد منا بعيدين. طيب سوينا interact. طيب سلوم سلوم. وشو سلوم؟ المفروض نروح من هنا من اول. لا لا مو المفروض. من قال؟ والله يمكن المفروض من هنا اول. لا لا مو المفروض. هناك نسوي يمكن فتحنا باب الحين. اتوقع ان فتحنا باب. اي اتوقع فتحنا باب. شوف السيارات. okay اي شوف مفتوح الحين. والله اشوى ما ادري قبل كان مسكر ولا لا. وش ذا الكورة؟ ما ادري. طير معهم. والله انا ما شفت ذا كان هذا ولا لا. wow انا طحت تحت. Okay. يا ساتر وش ذا الزحمة اللي هنا؟ بطيئين. Shit. دقيقة خل هذا تمشي. وله انت لا تروح في النص. مسكره ذي. واحدة بس تصدم؟ هذا فمه، هذا فمه. قاعد تلاحظ؟ Okay. يلا يلا قبل ساعة، قبل ما نكمل ساعة. انت ما في هذا النهاية شكله. اخيرا تكفى تكفى. عالمية عالمية عالمية. الله لا. Aim for the mouth. Aim for the mouth. لا لا خلاص خلصنا. ها؟ Bot؟ هاي بعدين بس اوه هذه الغرفة. حلو يلا بنتظرك ريال. خلصت؟ اما رجعك. رجعني عند البداية. هلا بالفلوس هلا بالفلوس. انسى ريان. ها خلاص انسى الفلوس. انا اصلا ما عندنا بي فلوس، نبي خلص ال map يقلع ام الحالة. اخر level ذا مو باخر level اللي قبله. طولنا فيه بشكل هو ما يعتبر تصورون. level كامل. عموما بس هاي كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم، لا ما تنسوا زر ال like، عجبكم مقطع، قناة ريان في ال description، كود ما في ال description. اشوفكم على خير، سلام.